فنان شاعر غنى له الفنان الكبير بن حيمودة، هو ابن مدينة الأبيض سيد الشيخ. الشاعر آل سيد الشيخ فليتفضل مشكورا. سادتي الحضور، يسعدني أن أشرف مسامعكم بقصيدة كتبتها في سنوات سوداء في الجزائر، وهي وقفة على أطلال ما دمنا الحمد لله في الأمن والأمان. لابد أن تفكروا الماضي باش نصحوا، باش نحقوا الحاضر. هي رسالة شكوى للشهيد، نقول فيها شكوى للشهيد من ساعة مرة، وذقنا فيها كاس من حمض القتال مكتوبة بالدم ودموع الحقرة، وعلى صفحة الكبد في هذا المقال نحكي له ما صار من بعد الثورة في ذا الوطن اللي فنت عليه رجال 13 عام و6 شهور و16 يوم وانتهى الأجال. فترة عاشتها الجزائر حرة، كانت دولة يقودها خير الرجال. غادر له 10 أصحاب المقبرة وضموا صدر العالية جور الأبطال. غادر له 10 أصحاب المقبرة ضمه صدر العالية جور الأبطال، يدعي ليه الشعب بكل المغفرة مثل ما خلاه بالسلطة محال. يوم فراقه حريق من صهد الجمرة ومفتاح الباب غاب وانسدت الأقفال، والجزائر ربط عدة بشحال. يوم فراقه حريق من صهد الجمرة مفتاح الباب غاب وانسدت الأقفال. رانا اليوم عليه نرغب الحسرة والجزائر ربط العدة بشحال. أرملة كي طولت ذيك الفترة وطمع كل رخيص في الزين وتهدم سور الوقر وبقى ذكرى، وهاجت سرع وفتف عالب على الشبال واطمع فيها التيس واختبها برا، ودار المهر من الشعر والذيل طوال، ونفخت لي زابات في راس البقرة وظهر دين جديد من هذا الغفال. نفخت نظامات في راس البقرة وظهر دين جديد من هذا الغفال، وصبح الانجليز للمسلم نعرة، ومن مذهب كابول للفتوى مثال مرجع لرباعة الخيانة والغدرة، وجه المسلم وقلب صهيوني قتال. 14 قرن رجعنا الافراح والاسلام بلا قريمة عاد حلال. العقيدة حرفوها بالكفرة وفتوي في الدين، ظهرت من دجال زواج المتعال موضة مشهورة، وذبح المسنين من نسوة ورجال، وحرق الصبيان بالنار الحمراء، واغتصاب العرض واختلاس المال. اللقطة جميع ظهروا في الصورة ولا تستثني حد من طرقة الانذال. اللقطة جميع ظهروا في الصورة ولا تستثني حد من طرقة الانذال، من سلعة الاشرار زريعة مرة ومخروسة من عهد تقول مشال، تحارب في الاسلام باسمه مستورة، والشيوعية ضد المجال. دين الرحمة عاد لعبة للغدرة من اسم وعنوان جريمة جهاد. دين الرحمة دار العمامة حمراء من حقد الصليب ليه بلون كحال. دين الرحمة عاد عنوان المكرة من حقد الصليب ليه بلون كحال. دين الرحمة دار العمامة حمراء ويدها اليمين للخوري سروال. ومن السذاجة نتبعوا هذا المجرى، وفي المعتقد صابنا بعض الخلال، ومن رصيد إيماننا غاب الكفرة، والفايق في جيلنا يبكي الأطلال. يا حسرة على سبوعة في الصحراء وفرسان بلادنا اللي قهروا الأخوال. ناس بلادي من الأبطال الصبارة طواعين الخالطين مع الجبال. يا حسرة على قمم مذكورة وراهم صدوا ما بقاش لون خيال. دمع العين يبان من حد النظرة، ودمع القلب على البلاد يدير علال، وحتى تعبير ما يقنع بالهدرة ولا يشفي قليل وفي المحال. ذا منظر رهيب لاصحاب الغيرة اللي فاصيل دمهم من جمودات. ذا مشهد مثير لاصحاب الغيرة اللي فاصيل دمهم من جمودات، يعني الجمهورية الجزائرية الديمقراطية.
ذا مشهد مثير لاصحاب الغيره اللي فاصين دمهم من جيم ودال، عرق الدفله ما يجيب للمره، وعسل النحله ما يجي في جلد بغال، الجاهل كتيس في وسط العذره ياكل منها العلف ويزيد التزبال، والكلب العاقور ما ينسى الغدره، ودمه مرهوج بالخدع طبعه محتال. يا حسراه يا حسراه على الرجال اهل الغيره واللي كانوا مرعدين الجنرال، اللي رعدوا الجنرال يقول في 61 في المظاهرات تاع فبراير 61. يا حسراه على الرجال اهل الغيره اللي كانوا مرعدين الجنرال، سال عليهم كانك تعرف تقرا، والله اسمع الكلام بالخير الجوال، راهم صدوا كل غمسه الجره، وبقى فيها لا الشتاء الذال، ما يبقى في الواد ما غير الحجره، والتاريخ يعيد نصيب الاجيال. ما يبقى في الواد. يا حسراه على الرجال اهل الغيره اللي كانوا مرعدين الجنرال، سال عليهم كانك تعرف تقرا، والله اسمع الكلام بالخير الجوال، راهم صدوا كل ومسات الجره، وبقى فيها لاهل الشتاء الذال، ما يبقى في الواد ما غير الحجره، والتاريخ يعيد نفسه للاجيال. يا شهيد شكيتك بالمضرة، وفي ذي الشكوى خاص من قولي ما زال، أنا من أحفاد أبطال الصخرة اللي رسموا اسميهم في قلب كسال. أنا من أحفاد أبطال الصخرة اللي رسموا اسميهم في قلب كسال، اللي خلوا جيل يحيي بالذكرى وخلد هالتاريخ بالقول والأفعال. يا عادل في أحكام حكمك بالقدرة، ويا قادر في كون تتبدل الأحوال.